وخاصة جوارنا المباشر في علاقاتنا بالشعب الجزائري الشقيق. وبصفتي ملك المغرب، فإن موقفي واضح وثابت، هو أن الشعب الجزائري شعب شقيق تجمعه بالشعب المغربي علاقات إنسانية وتاريخية. السلام عليكم ورحمة الله. الحاجة الأولى، احنا ماناش أشقاء، الله يشقق عظامك. وحنا ما تجمعنا بكم حتى حاجة. انتم صاي ربي يجمعكم مع اليهود. نسيتوا باللي بعتوا بلادكم من اليهود، طبعتوا معاهم وجبتوهم حطيتوهم في الحدود الجزائرية. كيفاش تجمعنا هذه؟ وحاجة واحدة أخرى، ماذا بيك يا الرونديلا السادس، كي تبغي دير خطاب ديرة على بلادك وعلى شعب بلادك الحمار، ما تهضرش علينا حنا، parce que حنا انت ما تمثلناش وما خصناش واحد يهضر علينا. حنا عندنا رئيس الجمهورية اللي هو عبد المجيد تبون، ربي يطول في عمره، هو اللي يهضر علينا و ça fait grand plaisir، parce que هو رئيس بلادنا وحنا شعبه. حنا jamais شفنا تبون يهضر يقول لهم الشعب المغربي الشقيق ولا يتوصل باش يحل الحدود. وهذه تحل الحدود غير بالك لا تقعد توشي الناس، تقعد كل خطره اليد الممدوده الثالثة الثانيه. اليد الممدوده هذيك عباك وين ديرها؟ ديرها في البلاصة اللي راك تمدها. السلام عليكم ورحمة الله. وباللغه تاعنا العامية تاع الشارع، ما تشكملناش، انت مالك شكام، ما تشكملناش.